والله في هذه الحلقة بنكمل البلاك اديشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا متابعينا الكرام على قناة يوكون ماستر. اليوم ان شاء الله في هذه الحلقة بنكمل المشروع حق البلاك اديشن للالتيمة. احنا كنا في حلقة سابقة غيرنا الشمعات الامامية، فيها تكحيل، والشبك الامامي صبغناه بالاسود. واليوم ان شاء الله بنكمل بعض اللمسات الخفيفة، وابغيكم تعطوني رايكم، هل احنا المفروض نسوي شيء زيادة عن اللي انا سويته ولا لا. الفكرة هي انه رايحين نصبغ الجناح الخلفي بالاسود، ورايحين نصبغ الجنوط او الرنجات بالاسود، والمرايات راح نصبغها بالاسود، ونشوف شكل السيارة بعد هذا التعديل كيف راح يكون. خلونا نشوف مع بعض ونبدأ الشغل، ونشوف كيف شكل السيارة بعد ما تنتهي.
وها يا شباب النتيجة النهائية لتحويل الالتيما الى بلاك اديشن. اعطوني رايكم. طبعا احنا ركبنا عليها تظليل، نسيت اصور لكم اياه، وهذا هو شكله. ان شاء الله راح احط لكم في صندوق الوصف الرابط حق الحلقة الاولى، اللي ما شاف الحلقة الاولى يشرفني ويشوفها. وكمان في السلسلة تبعت البلاك اديشن حقت اليوكون، اللي ما شافها برضو يشرفني ويشوفها. حط الروابط حقتها في صندوق الوصف، اللي ما شافها يشرفني ويشوفها. اتمنى الحلقة تكون عجبتكم، وما تنسوا تدعمونا باللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.